أطول 9 جوازات في الوسط الفني، واحدة منهم استمرت لمدة 51 سنة. بوسي شلبي ومحمود عبد العزيز، بالرغم من الإشاعات اللي لحقتهم وفرق السن الكبير بينهم، إلا إن بوسي وقعت في شباك الساحر، أو هو اللي وقع في شباكها، لأن في كلام بيتقال إن محمود كان جوز صاحبتها وهي أخدته منها ومن عياله. بس هو في راجل بيتاخد يعني غصب عنه، ولا الموضوع كان عاجبه؟ لو الكلام ده صح، بوسي مش مجرد حبته من بعيد لبعيد، لأ، دي كانت في أي مناسبة بتحاول تتقرب منه وتاخد صورة معاه، بالرغم من إنه كان متجوز، إلا إنها حلمت الحلم وصدقته وفعلا قدرت تحققه وتكسب حب عمرها وتتجوزه جوازة عمرها 18 سنة، لحد ما الموت هو اللي فرق بينهم. روجينا وأشرف زكي، قصة حبهم هي قصة حب الأستاذ لتلميذته، واللي وقع في حبها من أول لقاء جمع بينهم. روجينا شافت أشرف لأول مرة في معهد التمثيل، وهي كانت مجرد بنت رايحة تحقق حلمها وتبقى ممثلة مشهورة وكبيرة، لكن أشرف لما شافها كان ليه رأي تاني، وبدأت شرارة الحب تشعل في قلبه. بس روجينا ما كانش في دماغها أي حاجة، وطموحها الكبير هو اللي كان بيحركها، ومن الباب ده عرف أشرف إنه يتقرب من روجينا أكتر، وفعلا جاب ليها دور في مسرحية ومنها بدأ يتقرب منها أكتر وأكتر. لكن روجينا ما كانتش بنت سهلة ووقفته عند حده، فهو اتضايق وبدل دورها بحنان تركي في المسرحية، وبسبب رفض روجينا لأشرف تمسك بيها أكتر وقرر إنه يتقدم ليها. في البداية روجينا ما كانتش موافقة، لكنه قال لها إنه رايح عمره وبعدها هيرجع يخطبها بصحبة أهله. وقتها روجينا استسلمت لأمر الواقع، وفعلا اتجوزوا رغم فرق السن بينهم واللي وصل ل 12 سنة. لكن فرق السن ده ما قدرش يقف عائق قدام قصة حبهم واللي استمرت لمدة 29 سنة. هاني شاكر ونهلة توفيق. نهلة كانت واحدة من معجبين الفنان هاني شاكر، وما كانتش تعرف ان فرح هيكون السبب ورا جوازها من فتى احلامها. هاني شاف نهلة في فرح ولغة العيون ساعتها هي اللي اتكلمت. بعدها قرر هاني انه يروح لاهل نهلة ويخطبها. هو كان جواز صالونات، بس نظرات عيونهم في الفرح كان ليها رأي تاني، وقدرت تحول الجواز التقليدي ده لجواز كمل بسبب الحب الكبير اللي جمعهم لمدة استمرت 41 سنة. خلفوا فيها دينا وشريف. هاني قال في أحد البرامج التلفزيونية إن مراته صاحبة فضل كبير عليه، وتحديدا في بناء مسيرته المهنية. يحيى الفخراني ولميس جابر، قصة حبهم بدأت بخناقة وانتهت بجوازة استمرت لمدة 50 سنة. لميس عرفت يحيى لأول مرة بسبب خناقته مع واحدة صاحبتها، وبسبب الخناقة دي خدت موقف منه وقررت إنها تعمل نفسها مش شايفاه لما كان رايح بروفات المسرح. وقتها يحيى خد باله وقرر إنه يسأل لميس ويقول لها أنت زعلانة مني بسبب الخناقة ياه؟ فقالت لي ما ينفعش تكلم بنت بالطريقة دي، ودي كانت شجرة الإعجاب بينهم. وبعدها قررت لميس تشارك في المسرح، وبذكائها الأنثوي قدرت تحتوي عصبية يحيى وتحافظ على جوازهم اللي استمر لمدة 50 سنة رغم اختلاف شخصياتهم. بس التفاهم بينهم قدر يتخطى النقطة دي ويوصل بيهم لبر الأمان. ميمي جمال وحسن مصطفى، قصة جوازهم اتحدت كل الظروف. ميمي وقعت في حب حسن رغم فرق السن بينهم اللي وصل ل 14 سنة. فكرة انه كان متجوز قبلها وعنده أطفال خلى مامتها رافضة الموضوع تماما، لكن ميمي كانت مصرة عليه لأنها ارتاحت لحسن حسب وصفها وحبته، وفرق السن بالنسبة لها كان مصدر أمان لأنها فقدت باباها وهي صغيرة في السن، وكانت محتاجة تحس إحساس الأبوة من جوزها بجانب شعورها إن شريكها هو خير السند والصديق والأب ليها وكل حاجة في حياتها. وفعلا اتجوزته، وجوازتهم استمرت لمدة 49 سنة وما قدرش يفرقهم عن بعض إلا الموت. محمد هنيدي وعبير سري، ملك الكوميديا محمد هنيدي طلع رومانسي من الطراز الأول، لأنه صرح وقال إنه وقع في حب مراته من أول نظرة، وده حصل لما جمعتهم مناسبة خطفت قلب هنيدي وخلته بعدها يقرر إنه يتقدم لعبير ويتجوزها. وفعلا ده اللي حصل، واتجوز هنيدي من عبير وجمعتهم قصة حب كبيرة. قصة الحب دي مش مجرد قصة حب عادية، لأ، دي جوازة ناجحة قدرت إنها تستمر لمدة 24 سنة كاملين. وليد توفيق وجورجينا رزق، ملكة جمال الكون، امتلكت قلب جان الأغنية اللبنانية وليد توفيق من النظرة الأولى، وده حصل من أول نظرة جمعته لما وليد كان راكب نفس الطيارة اللي جورجينا عليها وهم جايين لمصر. مصر وش الخير عليهم يعني. وقتها وليد ما كانش يعرف إنها تكون حب حياته الأول والأخير وشريكة عمره، وفعلا ده اللي حصل. والشاهد على قصة الحب دي جوازهم اللي استمر لمدة 32 سنة كاملين. راغب علامة وجيهان فؤاد، من ورا حفلة كان بيحييها راغب علامة في الكويت اتعرف على شريكة عمره واللي راحت من لبنان للكويت عشان تشوفه. راغب ما كانش في دماغه أي حاجة، مجرد معجبة عادية في البداية، ودخل في قصص حب كتير وفركش أكتر من مرة. وبعد 11 سنة لما قرر يستقر لجأ لمامته، وساعتها مامته رشحتها ليه بعد ما شافتها في فرح وحبتها، وفعلا اتجوزوا وفضل جوازهم مستمر لمدة 27 سنة. حسن يوسف وشمس البارودي، فيلم حكاية 3 بنات كان السبب في قصة حب عمرها 51 سنة بين حسن وشمس، ومن بعدها بدأ حسن يتقرب منها لكنها كانت حذرة في التعامل معاه. بس التلج اللي بينهم بدأ يسيح لما اتكررت خروجاتهم سوا
وبيحكي حسن في أحد لقاءاته عن قصة جوازهم وبيقول: اعترفت لها بحبي وقالت لي سمعتك سابقاك وما تتسلاش عليا، فرديت عليها وقلت مستعد نتخطب ونكتب الكتاب هنا. شمس سألت باباها وجالها على سوريا، ولما اتكلم معايا لاني بتكلم جد وطمنها، واتخطبنا في شهر يناير، وشهر فبراير كان الجواز، ما ضيعناش وقت يعني. وبعد جوازهم ده وغيرة حسن على شمس قررت انها تعتزل الفن بعد ما عملت العمرة، وفضل جوازهم مستمر لمدة 51 سنة. وبعد ما حكيت لكم عن أطول جوازات الوسط الفني، يا ترى مين أكتر كابل حبيتوا وجدهم مع بعض؟ كنت معاكم أروى سامح من فانز كلاب. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتكتبوا رأيكم في التعليقات.